الله، الصلاة والسلام على رسول الله. صلى على النبي كده حبيب قلبي، صلى على النبي واذكر الله دايما. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل مع بعض فول، من اللي هو الحراتي، الفول اللي هو الأخضر، كشري. هوريكم بقى انا بعمله ازاي. يعني انا بالنسبه لنا احنا بنعمله ازاي عندنا، يعني حاجه بقى، يعني اقول لكم ايه، بدون بسيط كده النهارده. يعني انا فصصت الفول، فصصته اهو، اغسله. اعملوا لايك كده يا حبايبي، اعملوا لايك. اجيب بصله كبيره وايه، واخرطها، اقطعها خرط كده بالسكينه. اللي لسه مشتركش في القناه يشترك، مش امر يعني، لا، ده فضل منكم وكرم منكم واقول ايه تاني، وابقى شكر مني ليكم، وعشان قناتي تكبر بيكم وبعيلتي اللي موجودة معايا تشاهدني. بصراحة يعني، بصراحة مش عارفة اقولكوا ايه بصراحة يعني. بنخرط البصلة كده، انا بخرطها يعني ايه، واحدة واحدة كده بصراحة، عشان تبقى ايه، مستوية كلها مع بعض، يبقى كلها معمولة متقطعة كلها زي بعضها. عفوا يا حبايب قلبي كده. بس الجو الايام دي، الجو اللي احنا فيه ده بصراحة يعني، لا ربنا يشفي كل مريض يا رب، ويعين كل واحد على حاله. والظروف البلد اللي احنا فيها دي بصراحة يعني مخليها الواحد ماشي مش عارف يمشي. ربنا يعين كل واحد يا رب، ويكرم كل انسان، ويكبر بخاطر كل اللي بيكبر بخاطر حد يا رب، اللهم امين. فزي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، ايه، بخرطها كده واقطعها، وبعدين ايه،
كان عندي سمنة بلدي، احط ايه ولا البوتاجاز الاول، نسيت وقعدت اعمل نسيت ولا البوتاجاز. كان عندي سمنة بلدي يعني، احط منها ايه معلقة كده او معلقتين، تدي ايه طعم وتدي ريحة كده حلوة في الاكل. قلنا محطوطة في التلاجة لازقة، مع ان احنا في الشتا يعني لو حطيتها برا ما يجرالهاش حاجة يعني. واحط برضو ايه زيت عشان احمر البصلة قوي، هخلي البصلة حمرا قوي عشان ايه، عشان الكشري يعني، بحمر له البصل قوي ونخليها حمرا خالص عشان يبقى يدي لون كده، يدي للرز لون والفول يبقى لون كده شكله حلو يفتح النفس يعني صراحة. انا حطيت يا حبايب قلب السمنة والزيت اهو والبصل، وهقلب فيه لحد ما تحمر البصل قوي، وبعدين ايه عشان بس الفيديو ما يطولش هقفل بقى الكاميرا وما البصلة تحمر هبقى معاكم. بصوا بقى يا حبايب قلبي، انا حمرت البصلة لحد ما ايه ما احمرت خالص، وبعدين حطيت الفول اهو، حطيت عليه المية لحد ما الفول يجي ايه يستوي، اقوم ايه حط عليها الرز. انا كنت فصلت بس لان الاذان كان بيأذن في الجامع، ولو كنت فضلت فاتحه الكاميرا لان البصله احمرت والاذان بيأذن، فما عرفتش اوريكم البصله وهي حمرا، بس البصله بتحمر خالص خالص مبقاش فيها حته بيضه. وبعدين احط عليها الفول واحط بقى البهارات، كمون، فلفل اسمر، ملح، واقلبه مع الفول شويه، واقوم حط عليه الميه بقى لحد ما الفول لونه يتغير من البصله كده ويكون مستوي نص سويه مش مستوي قوي، واقوم غسله الرز واقوم حاطه عليه. هتبقوا معايا ان شاء الله برضو وانا بحط الرز، لان الوقت يعني كان الاذان بس بيأذن عشان بس ما يتعملناش اي مخالفات بس. فانا هقفل برضو الكاميرا لحد ما ايه ما اجي احط الرز وهتبقوا معايا ان شاء الله. وزي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، لما انا حطيت الرز على الفول اهو، ده شكل الفول شكل الرز. هغرف لكم برضو دي الشكل النهائي له اهو بالمنظر ده الفول اهو. جميل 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 بصراحة. إن كان الفيديو عجبكم يا حبايب قلبي، اعملوا لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مني. ودي كانت حاجة بسيطة كده النهاردة عملتها،
عايزاكم تعملوا لايك كده، عايزة القناة تكبر بيكم بصراحة، يعني ف مش عارفة والله بصراحة اقول لكم ايه يعني. انا بحبكم اوي اوي في الله، وشكرا لكل اللي مشترك معايا، وكل اللي بيعمل لي مثلا اعجاب او سأل عليا في الفترة اللي فاتت لما انا غبت. متشكرة لهم جدا جدا جدا، وانا بقيت مبسوطة ان في حد بيسأل عليا ونفسه يطمن عليا ان كنت غايبة للايام اللي فاتت. فان كان الفيديو ده عجبكم اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، ومع السلامة.